ابراهيم غنعقب عتانية، انت خذت مني الكلمه راهو الكلام اللي قاله قاله هو السياسيين مش لاصقين في الكراسي. انا كنت مع الولادات البرة في الحمله الانتخابيه اذا صارت انتخابات، قلت لهم الشلايك القديمه ما بتلوحوهاش، حطوها في القفه، في القفه اللي تشربها. اللي يجيكم يوزع الابتسامات في الحمله الانتخابيه على وجهه بشلك كذاب. اسمعني مليح، اسمعني هذا، اسمع برشا ناس تضحك وتدجل ومنو هالمهرج ومنو هالجاهل ومنو هاللابس بونام تاع الهباطه. طب واحد قالها راهو تشرفني وتعرفني، تشرفني انا جابها بالذمه وانت طولها. نحي نحي. لا والله ما نحى، لمسها بالذمه انا لابس اللحمه. اه نحيت على وجه عربي. اما الناس جاي بزوز ولا ثلاثه فزعاك كم فلي وكرفات. شنو منو هذاك كان لابس بني هبطة؟ ثلاثة أربعة توانسة بربي سيدي. كيفاش شديت وش تعمل؟ ثلاثة أربعة توانسة، ثلاثة أربعة توانسة يلبسوا فيها البنية واللحفة والشافو. اسمع اسمع. واحد في بلاطو ما نحبش نقولها لأنه سايب هاو رسالة اللي هو. باش يبدا راني من السياسي وقدم استقالة نعيشك تاكل في اليوغرت. باهي رسالة ما تبصهاش هذه. لا لأن شادني من بلاطو لبلاطو ابعدني. عدها عداها يمشي يشكي. انا ما جبتش بالاسم، مازال يجبتني صار عارف القانون. مازال يشوهني ما تجبتش بالاسم ما تبعكش. انا بقيت 15 عام في الغربة. 15 عام في الغربة. انا نعدي عليه 5 سنين هذاك عادي جدا، نعطيه دقدقة نفسقها من بعضها ونجي الحبس. ما علينا سايبك سامحني احكي. ما هو عدو تستاهل انت السياسة. عمل حملة انتخابية انا يا توانسة راني باربو. باهي سايبك من السلاسة. سايبك قلت عليه متريني تكواندو. والله لك انا ابدا متريني كونغ فو وصل. اسمعني خلينا نواصل. رغم ان قلت لك انا مع كلمات الاغنيه سيبك اللغه السياسيه ملوا منها التوانسه. تفضل كلها تكذب الكل. اسمع الفتلفزه كلها كذب راه في الكواليس حاجات اخرى. اسمع شعب تونس يكذبوا عليكم. هذه مش كل حطوني. لا لا انت حطيت انت السياسي من اقصى اليمين لاقصى اليسار. الكلام اللي يخرج في التلفزه راه مش هو اللي قال برا في كولي في كولي. يا ابراهيم يا ابراهيم والله انا ما انت انا لا عندي لا عندي طموح سياسي ولا قلت لهم حطوني رئيس ولا نائب ولا وزير. اما بالله الذي الله ويا المره الجايه كما قلت له ليش بالله لما نفضح هي الشعب التونسي لما نقول له على كل شيء ما لاش ولا في لا تو يجي البلاتو والله والله ويكذب راهو غادي غادي يبيع ويشري تحت الطاولة لمين والله الشري بيع ويشري تحت الطاولة غادي والله ما نفضحها ماني مرة حنيفي حنا بعد شعروا بيه شعروا بيه حنا بعد قلت لهم عدوا كل شيء مباشر الحوار الوطني والبهيم الوطني عدوا مباشر راهو الحزام مش هو وقت انا الف لك مسرحية سليمان تو شوف بالله سليمان ولا ما راح اسمعني اسمعني 2013